عطوا سنارة. اليوم صبايا إن شاء الله راح أشتغل معكم نقشة سهلة كتير، تصلح نسائي رجالي أطفال. ممكن تشتغليها بالكيفية اللي أنت بدك إياها، يعني ممكن تشتغلي النقشة كامل القطعة مثل ما أنا هون شاغلة. تمام. وممكن إنك تعملي فواصل، يعني تحددي كم سطر بدك تشتغلي وتسوي فواصل بين كل نقشة ونقشة، وهيك أنت تحصلي على شكل مقلم للقطعة. يعني أنا مثل هون مثلا فرضا عملت 5 أسطر بالنقشة، وبعدين اشتغلت بالجورسي الأسطر اللي بدي إياها، وهيك أنا سويت مقلم ونقشة بنفس الوقت. ممكن تعرضي، ممكن تضيقي، ممكن الجورسي تعرضي، ممكن تضيقي، ممكن تلوني. هذا شيء بيرجع لذوقك الشخصي. يعني النقشة كتير مرنة بحيث إني تناسب اختياراتك. هلا هي تعتبر من مشتقات القطبة المرنة، لكن ما بتاخد خيط مثل القطبة المرنة. ليش من مشتقات القطبة المرنة؟ أول شيء هي عبارة عن سطر واحد فقط بينشغل وبتظهر النقشة بهذا الشكل. ثانيا، هل السطر اللي بدك تشتغليه فرضا قررت تشتغليه بالقطبة الخلفية، فالشغل كله راح يكون بالقطبة الخلفية على الوجهين الأمامي والخلفي. قررت تشتغليه بالقطبة الأمامية، فالشغل على الوجهين بالقطبة الأمامية. يعني حسب ما تحبي. يعني هلا في كثير صبايا ما بيحبوا شغل القطبة الخلفية، ف يعني بيميلوا أكثر أو بيستسهلوا أكثر القطبة الأمامية، فلذلك ممكن إنك تشتغل على الأمامية. أما بالنسبة لشغلة على الدائري، فحصرا بدك تكوني عم تشتغليها على القطبة الخلفية. بالنسبة للعدد اللي بتحتاجه على الشغل المفتوح، ما في عدد محدد. يعني ممكن يكون زوجي، ممكن يكون فردي، ممكن تعمليها بحواف، ممكن لا. لكن بنصح انك تعملي الحواف اولا كشكل خارجي ارتب. فرض انت عم تعملي سكارف، لان هي اصلا ما بتلف، فيعني إلى قوام، تعطيكي حرف مرتب الحواف. زائد لقدام أنا بدي أخيط، فأنا عندي خط سلاسل جاهز هيك مثل ما إنك شايف بخيط فيه. بدي أضم فرضا ياقة، بدي أضم مرد إلى آخره، فأنا عندي خط سلاسل جاهز أشتغل عليه. تمام. بفضل إنه يكون في غرز حواف، وإلا إذا ما بدك تشتغلي بغرز حواف على راحتك. هلا بالنسبة للشغلة على الدائري، على الدائري حسب بده يكون عدد زوجي لحتى يكتمل التناوب، لأن هي عبارة عن تناوب بين قطبتين، قطبة مسحوبة وقطبة مشغولة. بالنسبة للشغل العملي صبايا رح نباشر فيه. قبل هيك حساباتي كلها رح تلاقوها عم تظهر على الشاشة. باقي حساباتي رح تلاقوها بصندوق الوصف. بتمنى منكم الاشتراك بالقناة إذا ما انكم مشتركين، ولايك وشير. خلونا نبلش ونقول بسم الله. حضرت صبايا عندي هون على ابرتي 20 قطبة. في حال هلا انت تشتغلي عينة، بالنسبة لي انا بباشر ب 20 قطبة، بشتغل مسافة معينة، وبناء على هال 20 قطبة بعمل حساباتي كلها بالنسبة للقياسات. راح اترك لك رابط بصندوق الوصف، راح يظهر لك كمان بعلامة الاي كيف انا باخذ القياسات بطريقة سهلة وبدون حسابات معقدة. هلا هون عندي 20 قطبة. مثل ما قلت لك القطبة ما بتحتاج مني، اذا كنت عم بشتغل على المفتوح ما بتحتاج مني عدد معين، ما بتفرق يعني اذا كان زوجي او فردي. لكن انا بيهمني يكون عندي غرز حواف على الجوانب. اول قطبة، وهلا هون شوفي انا على وجه الشغل. تمام. انا اشتغلت جورسي لاني اولا عشان يبين عنكم الوجه الامامي من الخلفي، لاني راح نبدل بعد شوي. وزائد انه تظهر النقشة مباشرة على الشغل. هلا اذا بدي اشتغل بالقطبه الخلفيه، وهون بدك تنتبهي على هالملاحظات. اذا بدك تشتغلي بالقطبه الخلفيه، فشغلك او السطر اللي بدنا نشتغل فيه النقشه راح يكون على وجه الشغل. تمام. انسي هالجورسي اللي انا شاغلته، هذا عباره فقط عن بدايه للشغل. هلا انت اذا شاغله مثلا ريب، اذا شاغله اي شيء مثلا مثل هون. تمام صبايا. فمباشرة هلا اعتبريني أنا هون بأول سطر من بعد الشغل اللي بدي أشتغله، بفرضا ريب، بفرضا قطبة أمامية، قطبة مرنة إلى آخره. تمام. هلا هون أول سطر من نقشة، وهو السطر الوحيد، وأنا بدي أشتغله بالقطبة الخلفية، فإذا شغلي بدي يكون على وجه الشغل. تمام. أول قطبة راح أسحبها، وراح أسحبها أمامية. تمام. ليش؟ لأني بدي حافة. مباشرة برفع خيطي لفوق، وعندي الشغل كله صوايا. قطبة راح أسحبها، وقطبة راح أشتغلها. تمام. هلا اللي بدي أسحبها بسحبها مثل ما هي، وخيطي وين؟ فوق. قلت لك أنا عم بشتغل خلفية. تمام. اللي بعدها بشتغلها،
ولا تزم الشغل لحتى تاخد مسافة وتعطي شكل النقش. تمام. قطبة مسحوبة، قطبة مشغولة، وهالمشغولة تعمل هيك، حاولي قدر الإمكان تعطي مسافة واحدة للخيوط بحيث إنه النقشة تطلع متساوية بالنسبة لسحبة الخيط. هلا مسحوبة مشغولة، مسحوبة مشغولة، مسحوبة، وكل السطر مسحوبة مشغولة. بوصل على آخر قطبة صبايا، ولأني بدي حافة بنزل خيطي وبشتغلها أمام. تمام. هلا بقلب على الوجه الخلفي، ومثل ما قلت لك لأني هي من مشتقات القطبة المرنة، فإيش بشرت بالخلفية. تمام، معناتها شغلي خلفي والسطر كله خلفي. شوفي بسحب أول قطبة وبشتغل خلفي خلفي خلفي، والسطر كامل بهذا الشكل. بوصل عند آخر رتبة كمان بشتغلها خلفية، يعني بقفل الشغل ما بقلب الحواف، بشتغلهم مثل ما هن. شوفي هلا شلون بلشت تظهر عندي بالشكل الأولي للنقشة، هي عبارة عن هالسطر فقط فقط. هلا بجي بدي أشتغل السطر الثاني، أو السطر الثاني على الوجه، أو السطر الثالث للنقشة. فأول شي صبايا بسحب أول قطبة أمامية، تمام، وبرفع خيطي. وهلا بدي اطلع على اول قطبة انا اشتغلتها، السطر اللي قبل على الوجه، سحبتها، مبين عليكي شلون خيطها مسحوب للامام على وجه الشغل. فلازم معناتها اني اشتغله بهذا السطر. ليش؟ لاني نحن بدنا نعمل تبادل بين السحب والشغل. طيب هلا هاي مشغولة مبين، فبسحب خيطي دائما فوق، بشتغل. شايفة هاي المشغولة فبسحب، هاي المسحوبة بشتغل، هاي المشغولة بسحب، هاي المسحوبة بشتغل، بسحب، بشتغل، بسحب، بشتغل، بسحب، بشتغل، وهيك كل السطر. طيب هلا هون سحبت اخر قبل اخر وحده. شوفي عندي غرزة الحافة، سحبت اخر وحده. ممكن تتلبكي تقولي شو راح اعمل، انا بدي اشتغل اخر قطبة كيف بدي اشتغلها. ما بتعملي شيء نهائي، بسياق القطبة بتضل. هلا هي مسحوبة فخلص سحبتها، بنزل خيطي بهالشكل وبشتغل الحافة أمامي، بقلب على الوجه الخلفي، وببدأ بأول قطبة سحب خلفية، والسطر الباقي كله خلفي. بنهاية السطر صبايا القطبة الحافة كمان بشتغلها خلفية مثل فوقاتها بالسطر. هلا بقلب على الوجه، بطلع هيك بلشت تشكل عندي النقش. شوفي بسرعة بلشت تشكل. طيب اللي بدي اعمله هلا مثل ما اشتغلت هون، طلعت على القطبة اللي اشتغلتها بالسطر اللي قبل، وبناء عليه باشرت بأول وحدة. هون عندي أول قطبة بسحبها، قطبة الحافة. هلا بقلب خيطي وأنا مستعدة لإني أشتغل. بطلع على السطر اللي قبله، أنا شاغلة، مبين المشغولة، أنا شاغلة القطبة. تمام، معناتها مفروض إني هلا أنا أسحبها، فبسحب مثل ما هي بدون ما أغير اتجاه القطبة. بسحب القطبة وخيطي فوق. تمام. اللي بعدها مسحوبة لازم أشتغلها. هلا انت من اول قطمه انتبهتي عليها وعرفتي كيف الشغل، باقي السطر ما بقى تفكري فيه نهائيا. خلص رح تمشي ايدك على الشغل باني وحده مسحوبه وحده مشغوله. شوفي هاي مسحوبه، هاي مشغوله، مسحوبه، مشغوله، مسحوبه، مشغوله، مسحوبه، ولبقيه السطر. وصلت عند قطبة الحافة بنزل خيطي وبشتغلها أمامية، يعني بعكس ما عم بشتغل أنا، عم بشتغل بالقطبة الخلفية، فعكست القطبة بالأمامية. بطلع هيك على الشغل. تمام. هلا بدي اياكي تنتبهي اني كل سطر شيكي على الشغل، يعني
لربما يكون في خطأ. هلا ممكن انك تطلعي هيك على الشغل تقولي ما راح يبين، يعني لا، حقيقة اي خطأ ممكن يصدف سطر عندك مثلا مثل اللي بعده او مثل اللي قبله، فمثلا المسحوبات فوق بعض او المشغولات فوق بعض، مباشرة ببين صبايا على الشغل. يعني بتحسي في شيء خطأ بالشغل مباشرة بتلقطي. لذلك انتبهي كل ما بتشتغلي سطر وصرتي على الوجه، ارجعي شيكي على الشغل بحيث ان التعديل يصير سهل. تمام. هلا برجع انا هون بدي اشتغل هذا السطر وهو راح اشتغله بالخلفية. هيك بكون صرت على وجه الشغل وبشوف القطط المشغولة فوقها مسحوبة فوقها مشغولة، ولازم يكون التناوب بهذا الشكل. التناوب يعني بالطول وبالعرض بدي يكون. طيب انا هلا راح اقطع مسافه صبايا بالشغل، نفس الشغل هذا، يعني انا عم بشتغل بالقطبه الخلفيه، وحده مسحوبه وحده مشغوله، وبالتناوب راح اقطع مسافه بس تبين علينا الشغل. وبعدين يعني نغير القطبه اللي حابه تشتغلها بالقطبه الاماميه، راح اعرض لك كيف تنشغل بالقطبه الاماميه. قطعت صبايا مسافه بالجورسي بحيث اعمل فاصل. هلا بدي اشتغل النقشه، لكن راح اغير القطبه واشتغل بالاماميه. هون انا اشتغلت بالخلفيه والسطر اللي اشتغلته كان على وجه الشغل. طيب انا بدي اشتغل بالاماميه. كيف بدي اشتغل؟ نفس الشغل اللي اشتغلته بالخلفيه، لكن الفرق الوحيد هو انا بدي اكون على قفا الشغل. تمام. يعني بباشر سطر النقشه او السطر الوحيد للنقشه بدي يكون على قفا الشغل مثل ما اشتغلت. بدك اياها بحواف، فبتعكسي اول قطبه واخر قطبه. ما بدك اياها حواف بتشتغلي يعني مباشره بالنقش. طيب انا بدي اشتغل بالقطبه الاماميه، اذا الحافه عندي اياها بالقطبه الخلفيه، رح اسحب اول قطبه خلفيه وانزل خيطي، ومبدا الشغل واحد. عندي قطبه مشغوله قطبه مسحوبه. تمام. فهلا هون انا رح اشتغل اول قطبه واسحب قطبة، كله خيط تحت. ليش؟ أنا عم بشتغل أمامي، بشتغل قطبة وبسحب قطبة، بشتغل قطبة، والقطبة اللي بسحبها مثل ما هي بدون ما أعكس الاتجاه. هلا هون أنا اشتغلت سحب شغل سحب شغل سحب شغل، نفس مبدأ الشغل ما اختلف أبدا. الفرق الوحيد بس بنات، فرض وقفت الشغل وانت عم تشتغلي هيك، كل ما بدك تطلعي على الشغل بدك تقلبي على وجه الشغل. هذا هو الفرق الوحيد بيناتهم. بينما انت لما بتكوني عم تشتغلي بالخلفيه بتكوني على وجه الشغل، فالقطب واضحه عندك، يعني الموضوع نوعا ما اسهل بالخلفيه. هلا انا وصلت على حافه الشغل، فبرفع خيطي لفوق وبشتغل خلفيه. هيك انا خلصت السطر. هلا لما باجي بقلب، شوفي هذا الشغل، باجي بقلب بدي اشتغل. هلا وين انا؟ على دور الوجه اللي بدي اشتغله قطب امامي، واول قطبه بسحبها اماميه وبشتغل كله أمام. نهاية السطر آخر قطبة أنا وين؟ على دور الوجه، والعكس الحواف بده يكون على سطر النقشة، فأنا هون بشتغل أمام. تمام. طيب برجع بقلب، وهلأ أول قطبة طالما أنا عم بشتغل بالأمامية وأنا على قفا الشغل، فأول قطبة بسحبها خلفية وبنزل خيطي، وهلأ أنا جاهزة لأني أباشر بالنقشة. بدي ألف شغلي وأشوف أول قطبة شو اشتغلتها، كانت عندي إياها مشغولة، فإذا أول قطبة بهذا السطر لازم تكون مسحوبة، فبسحبها مثل ما هي وبلش معي السطر مشغولة مسحوبة مشغولة مسحوبة مشغولة مسحوبة ولباقي السطر. آخر قطبة بعكسها وبشتغلها خلفي. بقلب الشغل هلا هيك وبشيك على شغلي وبشوف النتائج، عندي أخطاء ما عندي إلى آخره. عندي
هذا السطر لازم أشتغله كله بالأمامي. بوصل على نهاية السطر وآخر قطبة كمان بشتغلها أمامي، بطلع الشغل وبشوف شكل القطبة نفسه ما تغير شيء، فرق فقط إنه قطبة أمامية وقطبة خلفية، والخلفية بشتغلها على الوجه الأمامي، والأمامية بشتغلها أو السطر النقشة بشتغله على دور القفا. طيب هلا أنا بدي أشتغل بدور القفا وعندي سطر نقشة، اللي بدي أشتغله أول قطبة بسحبها خلفية. ليش؟ لأني أنا عم بشتغل أمامي. هلا بنزل خيطي وبقلب شغلي هيك وبشيك على أول قطبة أنا كانت مشغولة بالسطر اللي قبله، هي مسحوبة. إذا هلا عندي مشغولة، لازم أعمل قطبة مشغولة. اللي بعدها بسحبها، اللي بعدها بشتغلها، سحب شغل، سحب شغل، سحب شغل، والى اخره. هلا وانت عم تشتغلوا الصبايا كل شوي هيك فردي هالقطب بحيث اني كمان الخيط ياخد مدى، كمان لا كتير تطولي المسافات، بحيث اني يعني حافظي على مسافات متساوية بالنسبة للخيوط. يعني بدك تشتغلي بيشبه طريقة الجاكار، بحيث ان نحن نفرد هيك القطب حتى الخيط ياخد مدى والنقشة تظهر. تمام. هلا انا عندي هون مشغولة، مسحوبة، مشغولة، بوصل على اخر قطبة. شوفي انا عندي اياها هون اللي قبل الاخيرة مسحوبة، فبدي اشتغل الحافة برفع خيطي لفوق، وهي بكون انا ساحبتها، برفع خيطي وبشتغل خلفي، بطلع الشغل وبشيك اذا في عندي اخطاء. تمام. هلا راح اشتغل هذا السطر صبايا امامية، وارجع اعيد الشغل حوالي سطرين ثلاثة تقريبا بنفس المسافة، لحتى نشوف اذا في فارق بين القطبة الامامية والخلفية، وعليك الاختيار بيناتهم. طيب انا بعد ما اشتغلت مسافة لك الحرية بانك تختاري بين شكل القطبة اللي بدك تشتغليه، يعني كان بالخلفية وان كان بالامامية، لكن فقط بالشغل المفتوح. تمام. ممكن انك تلاحظي ان ما في فرق نهائيا بالشغل، انا اشتغلت بنفس عدد الاسطر. تمام. هلا بالنسبة للشغل الدائري، اذا كنت بدي انفذه على الدائري كيف بدي اشتغل بالدائري؟ وانا دائما بنوه على هالنقطة صبايا، باني عنا شغل الدائري بيكون على وجه واحد واللي هو وجه الشغل. هذا الشيء ما بيعني نهائيا انه نحن ما عم نشتغل الدور الخلفي اللي نحن بالعاده بنشتغله على المفتوح. يعني نحن بالدائري دائما عم نمشي على وجه الشغل، بالمفتوح مره عنا وجه مره عنا قفا، بنقلب بين الوجهين. طيب كيف بدي اشتغل؟ حسب بدها تكون القطبه خلفيه. لما بدك تشتغلي بدك تشتغليها على الدائري بدك تشتغلي فقط، ما في عندك خيار بالقطبه الاماميه. زائد السطر الأول هذا اللي اشتغلناه هون، أو سطر النقشة، هو اللي بشتغله بأول سطر. تمام. هلا يعني لفة كاملة بشتغل هذا السطر، اللفة اللي بعدها بشتغل عكس المفروض أشتغله لما بكون بشتغله على المفتوح. يعني أنا بالمفتوح عم بشتغل كأني بالقطبة المرنة، فعندي السطر الأول عم بيكون بالخلفية، وحدة مشغولة وحدة مسحوبة. بالوجه الخلفي عم بشتغل كل السطر خلفيات. هلا أنا لما بكون بشتغل عم بشتغل على الدائري، سطر بشتغل وحدة مسحوبة ووحدة مشغولة خلفيات. اللفة الثانية بشتغل كل السطر أماميات بشتغله، عكس ما بشتغله على المفتوح. تمام. بالمفتوح بشتغلوا على بالخلفي، اما بالدائري بشتغلوا كل السطر اماميا. تمام. هيك تطلع معك نفس الشغل. كل النقاط المتعلقه بالنقشه. اي استفسار اكتبوا لي بالتعليقات بجاوبكم عليها ان شاء الله. ولهون بكون خلصت معكم الفيديو. بتمنى لكم حياتي ممتعه، بودكم على امل اللقاء بفيديو جديد. بامان الله.